سلام طعنا هابلنا زي خبركم تخاتلتنا الساعة سبلنا يوم حاضري تأتات حزنا لكم ماسينا لنا فلما قنه كان غندر استاتهم وقعوا عرق شعبيان حوحاتني كاد كم زلو تحابيرهم سلسة ودوات إثيوبيا جاكوان سرعة أبي أحمد حابيرا نمئلاين يسمعنا السند كم زفرمات قاليزهم جنرالات إيرتران جنرالات تقراين أبزا كايد واخيوات تقراين إيرتران عرسا نمكل خال أنفت كم زقمت وتحابيرهم أبسا مين زلو خل من كسغاتنا أنفت ويكبلون يبلسقنا سبات قاليزهم زبلون كالوتنا لونا حج دمواه نابزرزرهم وقعوا عرق شعبيان حوحاتني كاركم زلو تحابيرهم حوحاتن شعبيان صمدو زبل زجمر وركب دقافاتن تقاوموتاتن اندات انا قد خام زركب زفلت يوم حوحاتن شعبيان وقعوا بزخونا منقدن ميديا قلسي اي قبر وانبر بوكلتهم غيرهم زتاتاتنا كايدو خمس انحو مشتراو فلفلات يحبرهم حوحات من شعبيات صمدو مفتارن انصار فيدرال منقسي حابيرهم مسلافو من تقمدو قدآت يعب آب زبل استخايد زتا مهورات خمس شعب قريب لهم بمسارة حسابتهم مهورات بأبي أحمد زمرح بلصقنا أوروبا معراب تقراي بسلامة ومن قد كملس كام زي خيل زيته رقاقة زيهم قدم كبلون أبي أحمد نلوخ أوروبا معراب تقراي كام زي ملسا خامز نقرو اتلوخ أوروبا بإكس قصو خامس حفاز فلات يخبلو اتهم مهورات قاليزهم حزب تقراي دما قزات زخوانا معراب تقراي كاملس قدن يوم سلازي دما تقراي زلو أمام مارتات كلتا تراحين وي معراب تقراي نسنفنيا حايلتا تحليف كامها بأتزترفت تقراي حيسكا بسلام منباره وي دما من الشعب ياخون مزخوانا يخون حايل حاويركا توساق مسوات خفيلكم أبي أحمد كاب سلطان بمئلاي معراب تقراي مملاح زبلو خامز خون وحابيرهم سلازي دما ما راح تحوحات زمرت وقل صيون السون مش زخون يخون حايل حابير كاقزات كام ملاس زبل كام زخون قاليزهم سرايت تقراي مش شعبي حابيرو انصار بلصقنا اب زقبرو قالسيم ابي حمد كل تقراي زلوات كالاتن بدرون كتفان كام زخل قنا قديم كاخفلت زقبو قداي كام زخون دما حابيرهم سلازي ما راح تصحوحات أبي أحمد نمئلاي انت وسينوم تناب تقراي زلوات كالاتن مكل خالن حزب تقراي بتميتن بسنة مرحانيتن كاي موتن مكل خال مسعى بهاجر أمريكا سمعنت كفتصو مخامز قباء توم مهورات انقيغم شعبي بوغنو ابل عليو كبير سيرات حاسيبولو سلازلا كاب تخبير حدقا بلصقنا مملات كاب سراويت تግራይ ግዴታ ሓገዝ ክረክባለው خبلو يحبرهم ስለዚ ድማ በወልቀ መላኺ ሲያሳ አፈወርቅ ዝመራሕ ህግደፍ ኣብ ስልጣን ንኽቅጽልን ኤርትራውን ከም ሃገር ክትቅጽልን እንተኾይናን ኤርትራ ካብ ትግራይ ሓገዝ ክትረክባለው خبلو ገሊጾም ስለዚ ድማ ብፍላይ ንሻዕብያ ናይ ምህላውን ዘይምህላውን ጉዳይ ስለዝኾነም ጽምዲ ካብ ምድጋፍ ካሊ መማር خامزي بلو حابيرهم سلازي دما ما راح تحوحات مس معرابايان عابي هاجر أمريكان أو سمعنة تبصحهم سمد حوحات شعبيان كاب قداتو تقمو خامز بلس توم مهورات كاب زغبر وتنتنا مرد ايكال أبي حمد المعرابايان أبي حمد كاب سلطان نخلا في قارنيهات انتزي كوينان جن سمدون حزب تقراي كبير حدقان خامز خوانان كحسابون كامزي بلون توم مهورات انقيقام توم مهورات وسيخوم كم زغلصو ابي احمد اب سلطان كقصل زدليو انت خوينم ابي احمد دروناتن دولاراتن انهابو ابي احمد كتمهات تግራይና ምድረ በዳ ክቅይረን ክፈቅዱሉ ይኽእል እዮም ክብሉን መራሕቲ ሕወሓት ኣጠንቂቖም معربايان عابي هاجر أمريكان بزعبة حزب قد خامزي بلوم دما إسرائيل قابل فلسطين تقبر زلا زحزن جونوسايد معزاب تراه أخلكم زخونة حابيرهم إسرائيل هنس آهاتانا مدربدا أن غيرتهم من حصانات فلسطين بزحزن كنتات إنها لغون إنها اللوم معربايان أمريكان قن حجون إسرائيل إن حق زخام زركواه زفلات يوم سلازي دما معربايان أمريكان آبي حمد ليتن يمال إلان سلازلهم ولا شمنت مليون حزب تقراي بملؤ خاطفأمه دليتكم كمال لكم يلو أبي حمد انت حاتتومون كاسمع معو خامز خلو انقيقام سلازي دما معرايان عابي هاجر أمريكان زي يدقفو قالسي كعوات سلازي خل مرح تحوحات صمدو انت حاسوا اقدمو مس معرايان عابي هاجر أمريكان قازع يوم كسوحو خامز قباء حساسي بوم
ሰለስተ ውድባት ኢትዮጵያ ጨቋን ስርዓት አብይ አሕመድ ሓቢረን ንምእላይ ናይ ስምምዕነት ሰነድ ከም ዝፍርማ ተሓቢሮም بحوحات إيه ودقت مراح زنبرة إثيوبيا خاب زنبرة زسكح خحد خنت وصيا أب عالمنا كاب زركا بعبية تنزف لتهاجرات كوينا خام زنبرة كل زفلت حقيهم إثيوبيا تخطر زنبرة سرعة فيدراليزم ببولس مرحيا مال زيناوي توليدن بتباب تمرحن بقلت في عبية إثيوبيا عالم انتجر مقام عراويان عاب هاجر أمريكان جن بإثيوبيا حقوسات كام زينبران إيه ودقر يتعلمونه غير تسعنتات كجبر خمس سنة زفلاتهم مهنياتو دما إيه ودق زخطولو زنبرة سرعات چاينا هافت إثيوبيان هافت أفريكان بقليل اختقواص يقبر سلا زنبرة يخبرون ليك أو انتقطبا يقلصهم بولس مرحي ملس زيناوي كاو أمريكان معروايان تسعنتاتي بسحن تنبركم بزنبرة بالحتى تقيمو خل بطبابي مرحخام زنبرة تقلصهم يخون انبر بولس مرحي ملس زيناوي كابز عالم مستفليقن تاكي يسرح بولس مرحي سلا زي ترخبم موت إثيوبياون كمستقلات أفا أتوم لقاون تقطبا حابيرهم زخنزيلو نهالو أبي أحمد موسي أيو 27 عامد بحو حتى تشوقنا أب صلمات نيرنا خبل زس أنا حزب إثيوبيا حجر ما أنا حوحات أملاخي قرب للناس صلمات برهان مفلاي سلز أبينا أيومبر حوحات تتمرح الناس أو مجة برهاننا نيرنا نابل خمز ركب تفليتهم الزبال اللي الدماء أب وانه ودق أب صبق مجتي نبر وقانت نبرم حجي أب وان بلسقنا قن مقبن مخفلي خراي قزان سينو أب قدن هاتي حدر سرزل يخبلو فلفلات يحبرهم سلازي دماء دارقا خلونا إثيوبيا هزبي آنو حزي يحسبن أو حاسير قزي بزقبرنا ميديا وفرز قيارن يخبلو مهوراتي قلصهم نشعبون حجي هزبي إثيوبيا مسجنقهم نحوحات أملاخ محارنا نابلكو انتهالو حوحات نوارات كيلو تمليسات زحاش هيوت كمرح انت تقبرون اتحجز لسقم رسعهم حوحات توردلنا أبس الماتنا زلنا مبالو زي غير مخانون تحابيرهم نزز تعزى أبي أحمد ون إثيوبياويان شورت ميموري يوم كبل كامز قلصهم ذكريهم زخنزيلو نهالو أبي أحمد نا إثيوبيا هزبي حدحدونا بالع كساب حجي أب سلطان تصنحكم دهر حجي كن بوزح قزي خمزي بلو تحابيرهم حجي استرخب حابريتا خمز حبرو سلسة ودبات إثيوبيا جاقوان سرعة أبي أحمد حابيرا نمئلاي نا يسمعنا السنر كمز فرهم وتحابيرهم كان فلفلاتنا استرخب حابريتا خمز قلصهم ازن سلسة ودبات إثيوبيا حوحات أورومونا سانت قنبارن حايل تاتفانون انتقانهم تانصار أبي أحمد استدالو ناي سلستين ناي قال كيدان سند دحر مئلاي أبي أحمد زهلو ناي سلطان كفلو كمز حاز تفليتهم تناي قال كينان سند كمز تفرم ان تقلص الزركب انتخون انت زي تفرمون تنودبات بولكان انصار سرعه ابي احمد تقاليسن زعو توتل مثل زيلم كام فرام كلمه مارص خمزي بل انت قاليصهم نايدي أنصار أبي أحمد زكار زلو كل مدى وقالسي حدا أكال زخونة دما قنبو 3 عام تمرد كل إثيوبياوي أنصار أبي أحمد وفر خمز زكار تفليتهم توفر استخايدة بكلهم مرخبتات انترنت انتخون ناي كلهم بهر سابات إثيوبيا خمس تساتفون جاقوان سرعة أبي أحمد نعالم كم زقالس ونمثلات تخايلهم جنرالات إيرتران جنرالات سجراين أبزكاير وأخوات سجراين إيرتران عارسن مكلخال أنفت كم زقمت وتحابيرهم كم مغلس ترخب مشرا حابريتا خمس حبروت سجراين إيرتران حابيران كي تفهم انتين نقبر أبز بالأجندة تراقم زهتات ناكايرو خمس صنحو تفلتهم كم حابريتا أتهم من جتات تخوينو لعلوت وتهدرا ومرحتن لعلوت نايدهنت مرحتن إيرتران أبتقراي بمئتاو زهتات تكايدهم وتهدرا حالف نزم الكتوم نايد حنا السبات انت قراينو ناب إرترا خيرهم زهتات كام زقابر وتفاليتهم
ነዚ ዝካተል ዘሎ አብይ አሕመድን ብልጽግና ኦሮሞን ኣብ ከቢድ ጭንቀት ከም ዘሎን ካብ ትግራይ ናብ ኤርትራ ሸቐጥ ይሸግር ኣሎ ብዝብል ዒባራ ምኽንያት ናብ ትግራይ ሸቐጣ ሸቐጥ ከይኣቱ ኬላታት እናዓፀዎም ነጋዶ ተጋሩ ንከቢድ ክሳራታት የጋልጾም ከም ዘሎ ተሓቢሮም ነሲዒቡ ድማ ኣብ ትግራይ ዝኸፍአ ናይ ዋጋ ናህሪ ከም ዘሎ ዝረኸብናዩ ሓበሬታ የረድም ክልከላ ሸቐጣ ሸቐጥ ናብ ትግራይ ኣመልኪቱ መብርህ ንኽወሃቦ ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይ ንኻልኣይ ግዜ ደብዳቤ ናብ ፌደራል አቋም ፌደራል መንግስት ግን ዘዕግብ መልስ ክህብ ከም ዘይከኣለ ተፈሊጦም ስለዚህ ድማ በአብይ አሕመድ ዝምራሕ ብልጽግና ኦሮሞ ትግራይ ንምክፋልን ህዝብ ትግራይ ብቁጠባ 100 ዓመት ንድሕሪት ንምምላስን ዝብል ትልሞም ሙሉእ ብሙሉእ ስለ ዘይተዓወተም ኣብ ልዕሊ ህዝብ ትግራይ ዘሓንፀፅዎ ትልሞም ኣብ መሓሾም ስርሖም ከም ዝጀመሩ ተገሊጾም قدم كبل بلصقنا ኦሮሞ ሒዝዎ ዝነበረ ትልሚ ምስ ካልኦት ሓይልታት ሓቢርካም ኣብ ልዕሊ ህዝብ ትግራይ ጦርነት ከፊትካ ሕወሓት ብምጥፋእ ህዝባን ግዝኣታን ከፋፊልካም ትግራዋይ ዝብል መንነት ምጥፋእ ዝብል ከም ዝነበረ ፍልፍላት ይሕብሮም ይኹን እምበር በዚ ትልሚ ሕወሓት ክጠፍእ ከም ዘይኽእል ስለ ዝተረድኡ ሕጂ ድማ አንጻር ሰራዊት ትግራይ ዝቃለሱ መናእሰይ ተጋሩ ብምስልጣንን ዕጥቅን ስንቅን ብምምላእን ኣብ ግዝኣት ዓፋር የሰልጥኑ ከም ዘለው ተገሊጾም ካብዚ ብተወሳኺ ኣብ ትግራይ ምስሌነ ዝኾኑ መራሕቲ ብምቕማጥ ትግራይ ክትካፈል ይሰርሑ ከም ዘለው ተፈሊጦም ስለዚ ድማ ህዝብ ትግራይ ኣብ ፈታናይ ምዕራፍ ስለ ዝርከብ መራሕቲ ትግራይ ንህዝብ ትግራይ ይጠቅም ዝብልዎ ውሕሉል ኣካይዳ ክጥቀሙ ከም ዝግባእ ተሓቢሮም ዝኸበርኩም ተኸታተልትና ነሰዓት ዝበልናዮም ሓበሬታታት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም ንምክትታልኩም ካብ ልብና መስግን